On réalise l'électrolyse d'une solution aqueuse de nitrate de plomb. إذا عندنا هنايا nitrate de plomb اللي هي Pb2+, plus 2NO3-. إذا غنحتاج واحد الجينيراتور. هذا الجينيراتور هذا كيعطينا واحد لو كورون كونتينيو دانتونسيتي I. إذا لانتونسيتي تاعو هي I تساوي 0.7 أمبير entre les deux électrodes A et B. إذا عندنا هذا هو الإلكترود اللي هو بي، عندنا هذا هو إلكترود اللي هو أ. إذا ما بين أ و بي راه كيكون واحد كيدور واحد لو كورون إلكتريك لانتونسيتي ديالو اللي هي. إذا بوندون واحد لا دوغي دلتا تي كتساوي ساعة تقريبا. اون اوبسيرف. إذا من بعد شنو كنلاحظو بأن اون اوبسيرف بوندون 6 دوغي l'électrolyse on a la formation ou bien d'un métal, la formation d'un métal. إذا كنلاحظو ديبوت ميتاليك، الفورماسيون ديال واحد الميتال، يعني كتكون عندنا واحد الميتال فين في هذا الإلكترود هذا، ولكن اش من الميتال هو البلومب بي بي. إذا هنايا كيتكون عندنا البي بي هنا. إذا كيتكون البي بي اللي هو هذا الرصاص. إذا اشنو طرا هنايا كنلاحظو بأن بي بي بلس جات لهنا و تحولات للبي بي. إذا هنايا عندنا الريدكسيون. إذا باين هنا كاينه الريدكسيون. وهنايا في الالكترود اللي هو بي كنلاحظو الديغاجمون دان غاز. هذا الغاز هذا هو O2. إذا هنايا عندنا اوكسيداسيون، شكون اللي اوكسيدا هو H2O. إذا عطينا هما لي كوبل، عطينا جوج تاع لي كوبل. الكوبل الأولى اللي هي بي بي دو بلس بي بي، هنا ليطا فيزيك هاكا، هنا سوليد، وعطينا هنايا O2 وهنا H2O. إذا هذا غاز، ليطا فيزيك ديالو غاز، هذا ليكيد. إذا عطينا لا كونستانت اف. إذا هادو فقط لي دوني. إذا هادو لي كونستانت ديالنا، كلشي كاين في التمرين. إذا ندوزو للسؤال الأول. إذا السؤال الأول كيقول recopie le numéro de la question et écrire à côté la réponse هي اللي صحيحة. إذا l'électrolyse est une transformation physique ou bien forcée ou bien spontanée ou bien acide base. إذا الجواب راه هو forcé. إذا قلنا l'électrolyse راه هو transformation اللي هي forcée. إذا التحليل الكهربائي هو تحول قصري. شنو كنقصدو بقصري؟ يعني الجينيراتور هو اللي كيفرض عليه واحد لو سونس. إذا هنايا كنحولو لينيرجي إلكتريك لينيرجي شيميك، العكس نتاع لي بي اللي كنحولو لينيرجي شيميك لينيرجي إلكتريك. ندوزو دابا كيستيون نيميرو 2. إذا بالنسبة لكيستيون نيميرو 2 خصنا نقلبو على الجواب الصحيح. إذا حنايا كنلاحظو بأن بي بي دو بلس جات لهاد الجهة وعطاتنا البي بي وفق دومي إيكواسيون هي هادي بي بي دو بلس بلس 2 إلكترون هو يعطينا البي بي هو سوليد، هو يتوضع هنايا دي بوت ميتاليك. إذا مكتوب هنا دونك هادي اش من إيكواسيون؟ هادي راه هي الريدكسيون، والريدكسيون راه كتكون au borne دو الكاثود. إذا هذا اش يكون؟ راه هو كاثود. إذا راه كاثود. العكس هنايا. إذا كنلاحظو بأن تكون عندنا O2. إذا هنا كاينة اوكسيداسيون، والأوكسيداسيون راه كتكون au borne دانود. إذا الجواب الصحيح فين هو؟ إذا الجواب الصحيح هو الإلكترود A راه هو الكاثود، والإلكترود B راه هو الأنود. دونك غادي تحيد الجواب الأول.
وغادي تحيد الجواب الرابع، غيبقى عندنا يا الثاني يا الثالث. دونك الثاني كيقول بأن أ راه كاثود و بي راه هو انود، راه بجوجهم صح. ولكن ملي كنكملو الجملة كنلقاو الجملة الثالثة خاطئة. كيقول لك راه الماء voisinage se produit une réduction. إذا واش الريدكسيون كتكون في لانود ولا في الكاثود؟ الريدكسيون كتكون في الكاثود. إذا الجواب الثالث خطأ. الجواب الصحيح هو هذا، هو رقم الثاني. الجملة الثانية هي اللي صحيحة. الكاثود هو أ voisinage de site cathode bien site électrode les ions de plomb كطرى ليهم الريدكسيون. يبقى دومي إيكواسيون التالية اللي هي بي بي دو بلوس جوج تاع الإلكترونات باش يعطينا بي بي اللي هو صولي. دابا نشوفو الجواب الثالث. إذا بالنسبة للجواب ثلاثة كيقولك لا رياكسيون كي سو برودوي أو نيفو دو الإلكترود بي. نيفو دو الإلكترود بي راه هو هذا. إذا حنا عندنا في الإلكترود بي ديجاجمون دو غاز اللي هو أو دو. إذا تكون عندنا أو دو. هو شتي. دونك هادي هي الجواب الصحيح. الماء طرات ليه الأكسدة، إذا أوكسيداسيون ديال الماء عطانا أو دو. إذا إلا وزنا هنايا عندنا جوج ذرات تاع الأكسجين، هنايا جوج تاع الأطوم ديال الأكسجين. إلا زدنا ليهم 4 في 1 4، حيت هاد 4 هادي كتدخل على هذا، هاهي 4 زائد جوج هي 6 هما، و 6 في جوج هي 12، 3 في 4 هي 12، هاهي 6 في جوج 12. لا شارج تاع هذا هي بلوس، مع 4 هي ناقص 4 هي صفر. إلكتريكمون راه مقادة نوتر، حيت الماء محايد. دابا غندوزو للسؤال 4. إذا بالنسبة لكيستيون نيميرو 4 طلب منا نحسبو لو فوليوم في تاع او دو دي أكسجين فورمي، يعني اللي تكون عندنا بوندون لا دوغي اللي هي ديال تي، يعني ديك 60 مينوت. هاد 60 مينوت ضروري نحولوها للسكوند. دونك هي 60 دونك هي 3600. دونك بوندون هاد لا دوغي هادي ديال تي خصنا نحسبو لو فوليوم في تاع الأكسجين اللي تكون. دونك خصنا نديرو الطابلو. إذا داكشي علاش رسمت الطابلو ها هو. درت هنا لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال نتاع H2O في ليطا انيسيال مازال ما دار عندي والو هنايا، دونك 0 0 0. من بعد في ليطا انتيغميديا درت هنا اكس، يعني فواحد لانستونتي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال نتاع هاد H2O نقصنا منها 6 اكس. هنا عندنا 1 و 2 يعني اكس، هنا عندي 4 اكس، وهنا عندي 4 اكس. ديما الكوفيسيون ستوكيومتري هنا المعامل 4. إذا هنايا كنلاحظ بأن عندنا واحد جوج علاقات مهمين. عندنا كي إيكالا ان إلكترون فوا لا كونستونت اللي هي الفارادي، و كي إيكالا لانتونسيتي دو كورون فوا دلتا تي. دونك حنايا عندنا لا كونتيتي دو ماتيير نتاع او دو هي اكس، و لا كونتيتي دو ماتيير نتاع لي زيليكترون هي 4 اكس. هنايا الانستونتي. إذا شنو غادي ندير هنايا؟ غنحاول نخدم بهاد جوج علاقات. دونك لا كونتيتي دو ماتيير فوا الفارادي إيكالا إي فوا دلتا تي. هادي واحد جوج، دونك واحد إيكالا دو، وغنخرج إن تاع الإلكترون هي إي فوا دلتا تي سور إف، افيك إن دو إلكترون إيكال 4 إكس. دونك غنعوض هذا نعوضو بهذا، هاهي شتي. دونك تعطينا 4 إكس اللي هي إي فوا دلتا تي سور إف، ونخرجو إف إكس عفوا. دونك هي إي فوا دلتا تي سور إف. أبليكاسيون نيميريك إي راه ديجا عندنا لا فالور ديالها هي 0.7. دونك 0.7 دلتا تي راه حولنا تاني 3600 على لا كونستونت 96500. عندنا هادي هي النتيجة. مول. دونك حنايا غنرجعو لهنايا اي اون نكملو هنا. دونك عندنا حنا ان نتاع او دو إيكالا إكس، هي هادي راه لقينا
دونك حنا عندنا ان ديال او دو سي لو فوليم مولير. دونك غادي نخرج دائما تاع العنصر اللي هو او دو. دونك غنخرج لو فوليم تاع او دو سي لا كونتيتي دو ماتيير ديالو فوا لو فوليم مولير. هذا يساوي هذا في هذا. دونك هذا راه هو اكس فوا في ام ابليكاسيون نيميريك ضرب 24 نضربها في النتيجة اللي حصلنا عليها نضربها في 24 اللي هو الفوليم مولير. دونك هو 0.626 6 لتر. نشوفو الجواب اللي عندنا تماك. اذا هنايا خاصها واحد 4. نسينا هاد 4 هادي نقسمو على هنا. دونك هي 6. دونك غنرجعو نعوضو هنا. دونك غتعطينا 6.52 في 10 على بويسونس موان 3 نضربو في 20. هي تقريبا درنا ديال النتيجة. إذا إلى اللقاء. الفيديو الآخر تمرين آخر. إذا هذا هو لو فوليوم.